حلوة. نظف نظف، أتريد تنظيف أسناني؟ لا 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 أريد تنظيف الأسنان. أرجوك أرجوك، لقد حان وقت النوم. لا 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 أحب هذا الأمر. انظر انظر، الفيل يريد التنظيف. 1 2 3، أنت هل ترى؟ أجل أجل أجل، أريد فعلها الآن. تنظيف تنظيف تنظيف، أحبه. بيجامة بيجامة، أتريد ارتداء البيجامة؟ لا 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 أحب ارتداء البيجامة. أرجوك أرجوك، لقد حان وقت النوم. لا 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 أحب هذا الأمر. انظر انظر، تيدي يرتدي البيجامة. 1 2 3، يبدو جميلا، هل ترى؟ أجل أجل أجل، أريد ارتداء الآن. رائع رائع رائع، أحبها. واو. السرير السرير، أتريد الذهاب للنوم؟ لا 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 أحب هذا الأمر. أرجوك أرجوك، حاولي الذهاب للنوم. لا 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 أحب هذا الأمر. انظر انظر، القرد في السرير. 1 2